هذه بعد الماتشات الكبار عملتهم في لونس، كانت فما حاجة مع توتنهام. كانت العام لو من وقت ال directeur sportif، وقت كان يخدم في سانتيتيان، هو العام هاك اللي بعده مشى لتوتنهام، فهمت؟ هو حب عليا، هو وقتها يحب يهزني سانتيتيان، فهمت؟ اما انا اخترت لونس. من بعد قعدت ال contact مع les agents تاعي، قال لهم نحبوا يجي، نحب نهزوا معي توتنهام، فهمت؟ اما ال période هيك وقتها انا مازلت صغير وما عنديش وقت ال pourcentage تاع الماتشات مع l'équipe nationale A. OK. ما تعرف، soit un passeport français، un passeport européen باش تنجم تلعب في انجلترا، ولا عندك اكثر من ما عرفش 70% من العامين الاخرين مع الماتشات مع l'équipe nationale، فهمت؟ بالي مازال القانون هذايا مازال تو؟ مازال تو. هاك يطبقوا فيه حتى les Brésiliens، شوفوا انت في الانجلترا ياخذوا joueur brésilien، العام الاول يسلفوه، معناتها ياخذوه ومن بعد يسلفوه لبرا، معناتها championnat من championnat في l'Europe، ومن بعد يرجع، فهمت؟ مازال قانونهم هكاك. لا لا، علاش فاست joueur البرازيل مثلا نقول ال brésilien؟ ايه، حتى اعطيتك exemple، معناتها احنا les joueurs les africains ولا معناتها حتى في معناتها يطبقوا فيه على الدول الكل، فهمت؟ القانون نتاعهم، فهمت؟ مش كان على احنا les Africains. باهي.